مأمون بيك. وين الغرض اللي أخذته من أوضتي؟ أنو غرض؟ اسمع، إذا قلت الحقيقة رح أسامحك ويا دار ما دخلك شر، بس إذا نكرت ولفيت ودرت وعملت حالك جدبة وسلبة وما بتعرف شيء، نجوم الظهر بدي فرجيك إياها. بدي أسألك سؤال بس بالأول بيك، أنت عن شو عم تحكي؟ يعني حابب تشوف نجوم الظهر؟ لا بيك، مو النمس اللي بيشوف نجوم الظهر وكلك مفهومية. أنت شو بدك مني؟ هون بدنا نحكي بيك، مو مناسبة، ما هي؟ فوت لجوا. لك هذا انت يا واطي، فوق ما شفتك.